السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما أبدأ الفيديو حابب أشكر إخواتي وإخواني اللي اشتركوا لي بالقناة، ويا رب أكون ضيف خفيف عليكم. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. تخيل إن مارسيل كولر مع النادي الأهلي تأخر في النتيجة مرتين بس. تخيل عزيزي المشاهد إن جماهير الأهلي قعدت دوري كامل لا تعصبت ولا اتضايقت ولا اتحرق دمها غير مرتين بس، وفي المرة الأولى كسب والمرة الثانية كمان اتعادل. فتعالوا نتكلم عن المدرب وأهم صفاته اللي وصلته للإنجاز اللي بالشكل ده. الأهلي مع موسيماني كان بيسيب سطر ويمشي على سطر، وده كان مصدر قلق لجماهير الأهلي خصوصا مع هبوط مستوى اللاعبين، وده كان سبب لضياع الدوري أمام الزمالك، وكمان سبب خسران أفريقيا أمام الوداد المغربي. فإدارة الأهلي قررت إن هي تبيع موسيماني وتشتري كولر السويسري. ومع قدوم كولر للأهلي الجماهير كان عندها أمل إن هو يعيد للاعيبة مستواها، أمثال أفشة ومحمد شريف وعبد القادر كمان. الشكل التكتيكي لكولر كان بيعتمد على خطة 4-2-3-1 باعتماد صريح على صانع ألعاب. مع فوز الأهلي بالمباريات في الدوري كان بيدي للفريق ثقة في النفس، لحد ما جت مباراة السوبر أمام نادي الزمالك قدر كولر إن هو يتفوق على فريرة مدرب الزمالك ويقود الأهلي للتتويج بالبطولة. ولكن مع ضغوط المباريات كان لازم لكولر إن هو يفكر في خطة بديلة، خصوصا إنه اكتشف إن لاعب زي ساديو أي كلام وما عندوش غير صانع ألعاب واحد هو أفشة. وهنا تظهر عبقرية الساحر السويسري إن هو يلعب بخطة 4-3-3، بس المرة دي هيستخدم حمدي فتحي كمهاجم ثالث جنب كهربا ومحمد شريف. وكمان عمل حاجة جميلة أكثر من مرة، كان بيجمع عدد كبير من اللاعبين ولاعيبة الخصم على جهة معينة، وبالأخص على الجهة اليسرى للنادي الأهلي، فيحصل زحمة هناك وبالتالي يفضي مكان في الجهة اليمنى اللي هو فيها بيرسي تاو عشان ياخد حريته ويعرف يجيب أهداف، مثل هدفه الشهير أمام الترجي في دوري الأبطال. فكل ده بيقول إن أنا قدام مدرب من الدرجة الأولى. كولر حقق مع الأهلي 4 بطولات، فاز بأبطال أفريقيا وحقق البطولة في المغرب أمام الوداد المغربي، وكمان فاز بكاس مصر أمام بيراميدز، وكمان فاز بالدوري قبل نهايته بفترة كبيرة عشان يعرف يحضر للموسم الجديد ويجيب لعيبة ويبقى كده الدنيا معاه حلوة يعني. وكمان من إنجازات الأهلي إن هو وصل ل 33 مباراة محلية دون أي هزيمة في كل البطولات، منها 27 فوز و6 تعادل، والفريق قدر يسجل 61 هدف ويدخل فيه 10 بس، وكمان فاز بالسوبر المصري. يبقى كده الأهلي محقق 4 بطولات، ولو قدر يحقق البطولات اللي فاضلة يبقى أول في تاريخ يحقق 8 بطولات في موسم واحد، وده إنجاز تاريخي ينتظر جماهير الأهلي إن شاء الله يحصل. وإن شاء الله كل التوفيق للأهلي ولاعيبة الأهلي وجهاز الأهلي وجماهير الأهلي، يا رب يفرح الأهلي دايما. لو عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وشكرا.